بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، صلوا عليه وسلموا تسليما. عسلامة خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راني عارفه بلي طولت عليكم ديال المرة، معليش وقيلا راني في 3 ايام ما حطيتش روتين. قولوا لي يا تيتوشا 3 ايام ولا 4 ايام ماشي كيما 3 شهور ولا 4 شهور. اللي يعرفني في الصيف كامل ما بنتش كامل تحيروا عليا، mais والله لا راني فرحانة كي راني هكا active معاكم وكامل. ما عليناش، ان شاء الله نقعد كيما هاك وخلاص. هذه هي. alors قبل ما نبداو هذا الروتين، اذا كنتي اول مرة تشوفي القناة تاعي ما عليك غير اشتركي في القناة وتفعلي الجرس هكا باش يوصلك كامل جديد اللي نهبطوا في القناة. شوفوا خياتي، والله كون نصيب ما نقولش باللي اذا كنتي اول مرة تشوفي القناة تاعي زعما تشتركي في القناة. علاه؟ نبغي ندخل direct في الموضوع، ما نحسسكمش باللي راكم تفرجوا هكا كيما نقولوا في قناة، نحسسكم لازم باللي راكم معايا راكم فاهميني. mais شحال من وحده تقول لي تيتوشا كان ما تفكريناش والله لا ننسو. شحال من وحده قالت لي تيتوشا اليوم مزية فكرتيني درت abonner معايا، نسيت كل ما ندخل ننسى. سما نتوما طلبتوها مني والله راني نقرا les commentaires تاعكم. كان اللي قالت لي قلي تيتوشا قلي هذه كلمة توحشتكم ومنا ثاني نحيتها. سما انا ماذا بيا كيما نقولوا كاش حاجة كاش défaut فيا تقولوا لي باش مع هذا الروتين، وكي نبقى نسجل في التسجيل الصوتي ما نعباش كاع شا نهضر، اروحوا في بلاصتي. ماشي شرط حتى تفتحوا قناة، تروحوا دخلوا ديك l'application تاع التسجيل وديروا فيديو وهضروا عليه، est-ce que تقدروا ولا لا؟ لا شوية صعيبة mais ما عليناش. هذه هي. شوفوا الفيديو تاع اليوم فيه بزاف وصفات خياتي، بزاف وصفات. سما انا ما كملتيش من الاول حتى التالي كيما راطيه بالبزاف. الحاجة الاولى اللي بديتها معكم بلاتاي، اللي قالت لي تيتوشا شحال من وحده ما خرجليش لاتاي كيما نتاعك. شوفي لاتاي النوعية تلعب دور اختي، والله لا تلعب دور. اشري كيما نقولوا النوعية الغالية كيما هذاك، دوك نخلي لكم هنا التصويره تاعو يدير 35000 هاك، المهم اللي تكون فوق 30 حاجة نوعية بزاف هايلة. وكاين تاع الميزان، الميزان تصيبوه غالي فهمتوا. تشرو قيس 10000 قيس 20000 فهي تحكم لكم، surtout الا كنتي وحدك تحكم لك ولا غير تحكم لك. هذا هو لاتاي، déjà عاودت الوصفة شحال من خطره. نروحوا لهاد الوصفة اللي اهم في القناة اللي شاركتها معكم امي، هذه الشربات بزاف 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 بنينه يا خياتي، جربوها والله ما تندموا عليها. même تقدروا ديروا مشروع كي شغل كمشروع كيما نقولوا، تدخلوا منه يا ربي يكون غير مصيرفه صغيرة وما تطلقوش. تقدروا تحطوه في الحوانت، تقدروا تحطوه في السوبيرات، تقدروا تحطوه تاني تقدري تمدي لولدك هكا يحط لك في الطريق الكبيرة تاني، يقدر يبيع لك هاد الشربات. يعني جربيها، واصلا غير يستخبروا باللي راك تبيعي شربات كامل يولوا يقرقبوا عليك ويقول لك اعطينا شربات تاعك. دوك نقول لكم شحال تبيعوها، ودوك نوريكم الوصفة. اول حاجة الوصفة خياتي، شوفوا هنا خياتي حكمت قرعه 5 لتر ما عمرتهاش ما كيما راكم تشوفوا، كل حاجة هي موضحة في الصورة. من بعد دارت السكر، السكر قداه ديروا نص كيلو، يعني نعطيكم العبار تاع 5 لتر، ديروا نص كيلو. من بعد خلطوا مليح مليح مليح، parce que هاد الشربات تاكل السكر. même كيما نقولوا كون تعاولي ديريها كيما نقولوا تعاولي تبيعيها même فيها دراهم. خلوا ذوبوا شوية السكر مع هذاك الماء. من بعد ديروا هذا المستحلب اللي يتباع عند مول الكاطو، يتباع 65000، والسوبيرات تبيع فيه 60000. كاين كاع اللي يقول لي حبيتوه، surtout هذا تاع الليم روعه يا خياتي، روعه والله لا روعه. قداه ديروا؟ شفتوا الكاس تاع لاتاي تاعنا اللي ديما نصورها معاكم، déjà شفتوا الكاس، ما تعمروهش كاع الفوق، سما تقدروا ديروا كيما نقولوا، دوك نفهمكم برك، ديروا 75 كيما نقولوا كاس الا ربع، هذه هي. وديروا واسمع، وشرو تاني خياتي l'acide 10000 يعطيكم بزاف كيما راكم تشوفوا. l'acide يجي كيما السكر خياتي. l'acide ديروا مغرف صغيرة تاع قهوة، مغرف تاع سكر، شفتوها، ديروا مغرف صغيرة مع l'acide، ما تقووش منها خياتي. من بعد خلطوا، كي تخلطوا عادة ولو كشغل كملوا الماء اللي باقي. مثال عاود غير خاطر الاولى اذا درتو 3 لتر كملوا هذيك القرعة كاع 5 لتر كملوها. علاه نديرو على حساب 3 لتر؟ باش تسهل علينا في التخلاط، باش كي نخلطو تسهل علينا في التخلاط ويخرج يجي بزاف هايل. تخرج واحد الشربات، شوفوا حتى لما بغيتوش تبيعوها تولوا ما تشروش نهائيا ليمونات من برا، حاجة سموها الكازوز من برا تنسوها. surtout اذا تحبوا الاناناس، تحبوا اي goût وحابينه تشروه. ويبيعوا هكا، تبغي تسيب la dose صغيرة يبيعوها ب10000، بصح ما تجي برك صغيرة، هذه 60000 تحكم لك ولا غير تشد لك شهرين 3. واذا كنتي غير نتيا وغير شغل غير راسك وراس الطباخ تشد لك 4 شهور 6 شهور. غدوه من داك عولت على الصالون، قلت نروح ننفضو نمسح شوية غبرة. الصالون ديما نقي، كي ما يكونش فيه دراري بزاف وما تكونش فيه تخلط بزاف ديما تصيبوه نقي، فيها هذيك الغبرة تمسحوها وتسيقوه كامل. الفايدة والمفاد احنا نساء ما يخليناش قلبنا، سما لازم نقو، ما كانش كيفاه. هذه هي. من بعد ما رفدت هاد المطارح، شنو نقول لكم، راسي قلبي كامل وجعوني، ثقال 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 بالقوة. باش شوفوا باش خرجتهم من الصالون، واحد الثقل يا خياتي فيهم والله لا كارثة. وخلاص من بعد نقولوا رانا مرض وراسنا راه واجعنا، رانا عيانين، وحنا غير الشقا كاتلنا، والله غير الشقا كاتلنا، الله المستعان وخلاص. من بعد ما كملت رفدت كامل الحوايج ومسحت الغبرة، هيا روحت نسيقها خياتي. اغلبية اللي قالوا لي بزاف تيتوشا ال carrelage تاعك على الصافي وكامل. شوفوا غسلوا بجل جافيل هذاك روعه. شوفوا يردوا هكا يلمع، surtout ال faïence تعرفوا خياتي كي يردوا غرانيطو والله غير يردوا هايل. وليا كان كيما نقولوا مدبوغ، حكوا مليح، كثروا هذيك الجافيل كل مرة سيقوا، بصح كي تسيقوا خياتي ما تعاودوش تشلوا، حكوا برك الارض. ومن بعد جبدوا هذيك الرغوه. كاين اللي لا، كاين اللي كيفاه تخدم بها هذيك gel javel، كاين اللي كي ترغوي من بعد تعاود تشلل. ما تشليش اختي، لازم تجبدي برك هذيك الرغوه، خاطش كي تشلي صاي كي شغل هو صح راه يصفى لك، ماشي راح يصفى، بس ماشي ما راحش يصفى، بصح راح يطول، راح يشد معاك مده طويلة. سما من احسن ما تشليش، surtout ال douche دي حكيه برك، وحكيه قبل ومن بعد جبدي. هذا ما كان. هذه هي. من بعد كملت كامل، وهنايا نشفت. هنا اغلبية يقولوا لي تيتوشا علاه تنشفي، ما شافوني في داري نشف. انا ما نقدرش اختي، tellement ما كاش تخطاط وما كاش اللي هكا اللي يبوجي هنايا وكامل، بصح لازم فيها تنشف اختي، ما نقدرش انايا كي نسيق ما نشفش. كاين اللي لا، كاين اللي تنشف نهار اللي كشغل برك تمسح على الصاله، ترش برك وتمسح برك. هذا ونهار اللي ترغوي كيما نقولوا ترغوي دنيتك، سما لازم تجبدي وتمسحي باش ما يبقالكش هذاك كي تجبدي باش ما يبقاش مبرقع، باش كي ينشف ما ينشفش مبرقع. normalement كو فهمتوني. بعد ما خليت كل حاجة نشفت وكامل، حتى من بعد تريحت واحد نص ساعة، صليت الظهر خياتي. صلاتي اولا هي الصلاة خياتي، بالك تنسوا الصلاة هي الصلاة. ربي يثبتنا ان شاء الله، ربي يثبتنا ان شاء الله يا ربي. كملت ومن بعد رجعتهم. باش رجعتهم واش نقول لكم اخياتي، كملت وانا الحاجة اللي تعجبني وتعجبكم نتوما تاني، كي نكملوا كامل شغلنا ونولوا نعطروا كيما راكم تشوفوه. وانا هاد الريحة شحال شابه يا خياتي، ديروا ليها capture وروحوا شروها، بزاف بزاف ريحتها بزاف شابه، وزاد تقعد ما تروحش، ماشي ديك الريحة اللي باك ديروها هذيك الوقيته ومن بعد تروح، لا لا تقعد خياتي تشد معاكم. وهنا نقدروا يا محلى النقاء لو كان يبقى معاها قاعد تكملي شغلك، والكوزينه ما تكمش، كوزينه في اي وقت ترقبي عليها، هذا لا خلت لكم فرصة باش تخرجوا منها. والله لا خياتي كارثة وخلاص. وفي نفس النهار رحت ندير العشاء، قلت هيا خلي مادام بديت شغلي روح نكمل لهم عشايا وخلاص. وهنايا راح نخليكم الانستغرام تاعي، مرحبا بكم، انا قريب ان شاء الله نوصلوا 3000. وبزاف اللي قالوا لي يا تيتوشا ما عندناش انستغرام، يا تيتوشا شاركي معانا هنا. شوفوا خياتي في الانستغرام حكيت لكم حوايج صراو معايا، سمع بها ما كملتش التصوير تاعي نيشان في الفيديو، parce que تعرفوا اليوتيوب باش نصور له لازم نصور بالعرض هالاولى، ولازم كيما نقولوا لازم نعرف كي ندير نصور باش ما تبان حتى واحد. انا ما نبغي حتى واحد يبان، كي قال لك انا ماذا بيا قناتي ما نبين حتى واحد، انا في الطريق وكان نصور هكا طريق وكامل وتخرج وحده en face ليا ولا تخرج عائلة، ولا نجرب كيفاه نحي هذيك اللقطة اللي بانوا فيها، ولا ما نديرش كاع هذاك ما نديرش كاع هذاك واسمه هذاك الفيديو القصير اللي صورته déjà لليوتيوب. الا كان بانت وحده ولا كيما نقولوا هكا برا ولا بالغلطه، بصح كان من بعد هكا نشوفوا الفيديو، لا بغى ما شحال جايب لي، لا بغى يجيب لي المشاهدات مش شحال يجيب لي، لا بغى يجيب لي les abonnés، لا بغى، mais انا نحيه، ما نبغي نبين حتى وحده عن قناتي، قناة الروحي ما مدخله حتى واحد، ما مدخله الشعب، ما مدخله حتى واحد. على بها قلت لكم صرالي ظروف اللي انا اصلا ما قدرتش نرفد التليفون ونصور معكم لليوتيوب. هذو اللي صورتهم معاكم كانوا قبل، تعشاي قبل، كانوا قبل ما يصرالي هذا الظرف اللي قلت لكم عليه. هادو اللي قلت لكم ستوريات، راح نكمل لكم هكا واحد المقتطفات تاع ستوريات في الانستغرام. نتوما ما فهمتوش، حسبتوا باللي انا فتكم وخيرت الانستغرام. لا لا، وكاين اللي تقول لك تيتوشا ما عندناش انستغرام. هذوك اللي درتهم story ومازال هكا، مازال ما كملتش، يعني عاد ندير story هكا مرة مرة ندير لكم هكا تتفرجوا لقطات. هذوك راهم يبحثوهم لي، اللي يصوروا عندنا راهم يبحثوهم لي، فهمتوا؟ انا ما صورتش نهائيا، الغالب كان ظروفي اقوى مني، وحكيت لكم في story كان اقوى ظروفي اقوى مني، سمع بها حبست التصوير اصلا، راسي ما كانش عندي كاع على التصوير. يعني معاك وقفت على الماكلة، وقفت على هكا بصح باش شوفوا باش تشوفوا كيما نقولوا، بالك تقولوا هكا تصدرت ولا ما لبست والو. شتو ما لبست à part بدعية ولمت شعري. كاين اللي قالت لك تيتوشا شدتي صباغه وشاركي معانا، قلت لكم ظروفي ما سمحت ليش ندير حتى حاجة، ما صبغت ما والو، شعري مازال اسود والله غير مازال كحل يا خياتي قسما بالله. الله غالب، كنت متمنيه نسبه وكنت متمنيه ندير حوايج، mais الله غالب ظروفي ما سمحت ليش. على بها قلت لكم هذوك الستوريات اللي راني نحطهم في الانستغرام هم يبحثوهم لي ونحطهم. شفتوا story بالخف يروح حتى تكون qualité مشي زينة ولا عيانه ولا كيما نقولوا مضبه، عادي نحسها، عادي نحس انا خياتي ويتفهموني في story. بصح هنا في اليوتيوب لا لا، ما صورتش، ما صورت حتى حاجة، باش نكون صريحه معكم ما صورت حتى حاجة، الله غالب. باش تقولوا باللي شغل فيديوهاتهم عندي ومانيش باغية نديرهم في اليوتيوب، لا لا خياتي ما صورتش. كنت دايرة برنامج في راسي كيفاه طريقه تاع التصوير، parce que فيها صعيبة شوية طريقه تاع التصوير باش تخرجي فيديو ما تبان فيه حتى واحد، تبان فيه شا حضرتو، شا حطيتو، شا وجدتو، شغل الحوايج اللي درتوهم. mais الله غالب، الله غالب والله ما صورت، والله ما كملت. اكي باغية اي حاجة روحي لل story، تما story تفهمي كل حاجة. الا كان عندك انستغرام، ما كانش عندك والله عادي حبيبتي، والله غير عادي. انا ما نفضل حتى واحد، كيما اليوتيوب كيما الانستغرام، بالعكس تلقيني كيما نقولوا في اليوتيوب تلقيني حاضره بقوة على الانستغرام. هذه هي خياتي. هنا رحت ندير الزيتون، والزيتون كان غير شوية رحت نغليه، حاجة كان زميل هكا سما، غليتو، كنت راح نديرو في الكيكوطه. صح انا الزيتون نبغي نبلع عليه في الكيكوطه، كل واحد وكيفاه. هيا وانا عجزت باش نروح نجبد الكيكوطه وكامل، كنت خليني نديرها في ذي القدرة وخلاص. هذا ما كان زيتون كيما نطيبه انا طيبوه نتوما غير كيف كيف، والله غير كيف كيف، ماشي راح تقولوا لي شدرتي في الزيتون وكامل. هذه هنايا رميت الزيتون تاعي ورحت نقطع البطاطا، قلت كي شغل اصلا الزيتون قليل شتو بالخف يطيب ليه اصلا ما قبل نغلوه باش يتنحى هذاك الملح. كاين اللي الزيتون ما تغليهش، كاين اللي كي تجيبوه ترقدوه في الفرينة وغدوه من ذاك تبدلوا الماء، وكل واحد وكيفاه. انا مثال اليوم شريت زيتون ما حش نطيبو اليوم، سما باينة نديروه في فرينه نرقدوه، كي ترقدوه في فرينه تنحولو ديك الملوحيه احسن من اللي تغلو، parce que كي تغلوه يروح كاع ديك البنه تاعو. كي يكون الزيتون كي شغل جا في داك النهار ويطيب في داك النهار من الاحسن نغليه. هذه هي خياتي. رحت تاني هنايا شللت هذوك الميعينات تاع القهوة وكامل ما نخليهمش. وحده قالت لي تيتوشا تضلي مع الماعين وتغسلي بزاف، والله نغسل بزاف الله غالب. انا اصلا انسانه ندير الماعين، اصلا كي نكون نطيب ندير الماعين، سواء في دار العائلة سواء وحدي نقوي الماعين، مش عارفه الماعين يولدوا عندي. دخلت عند مرت خويا دايرة هكا كشغل الماعين تاع نص نهار ما غسلتهمش، باسينه صغيرة مغرف سكايه طبسي، هذا ما كان. هي قعدت غير نشوف، قلت كان غير انا مانيش عايشه وحدي صح نقول بالك، وراني عايشه مع العائلة نقول بالك، انا عايشه وحدي وتدخلي عليا دايرة عرام تاع ماعين، بالك غير المغارف دايرة 15 مغرف. والله لا كارثة. كاين اللي كي طيب ما ديرش الماعين، وكاين اللي دير الماعين، كل وحده وكيفاه، كل وحده ومصيرها والله. وانا خياتي كي كملت الماعين كامل، كنت déjà كي طاب الدجاج تاعي كنت نحيته باش نعاود نقلي خياتي، نبغي شوية هكا نحمرو باش هكا كي نحطو في الطبسي يبان محمر، الله الله يبان كيما نقولوا مجمر كيما نقولوا. ثاني خياتي تقدروا كي تنحوا الدجاج من واسمه من الزيتون من المرقه تاعكم، دخلوه في الكوشة، ديروا شوية دهان ولا زبدة من الفوق كيما تسموها، مسحوا شوية زبدة وخلوه يتحمر ثاني يتحمر. تحبوا تقلوه في الزيت كيما حبيتوا. كاين اللي تقول لك من الافضل ندخلوه في الكوشة كشغل صحي خير ما نقليه في الزيت وكامل. هذه هي خياتي. هنايا كملت الماعين، حشايه تاني كان طاب. انا نفضل انا خياتي نطيب وانا نغسل الماعين باش ما يتكركروش عليا، ما يتراكموش عليا الماعين. وهنايا الزيتون تاعي طاب، الله الله جا بنين، شهيتكم في الجنة خياتي. من ناحية الخضرة خياتي انا ندير برك في حبه زروديه وخلاص، وجا بزاف هايل، شهيتكم في الجنة. كل واحد وطيابو كيما قلت لكم ديما، كل واحد وطيابو. كاين المرقه تاع الزيتون اللي ثقلها وكاين اللي خففها، كل واحد وكيفاه. هنا راح نعطيكم واحد الوصفة، وصراحة ماشي انا عطيتها لكم، ماشي انا باش نكون معكم صريحه، عطاتها لكم ماما وقالت لكم جربوها وادعوا لي. شوفي اختي، راح ترفدي صحتك، راح تنسي حاجة كيما نقولوا تاع الوجع في الركبة، كيما نقولوا الام المفاصل. ثاني صدرك راح يتجبر من هذه الوصفة، خاطرش des fois نوضو من الرقاد صدرنا واجعنا يا خياتي. هايلة هايلة هايلة، انا هذو الايامات بديت فيها ولاحظت فرق كبير يا خياتي. جربوها، نحتاجو برك دعوه الخير، روحوا برك يا سيدي دعوه الخير. هذا مكان ماشي بزاف، برك جيبي 10,000 يا سيدي، 10,000 وراكي درتي هاد الوصفة وراكي جربتيها، وكيما نقولوا راكي شديتي صحتك عليها. الحاجة الاولى شا عندنا الحرف، حبه حلاوة والجنجلان، 3 مكونات. والمكون الرابع اذا كان عندكم صح، ما كانش عندكم معليش، اللي هو حبه قرنفل تزيدوها مع هاد المكونات. حليب برك تاع 500 دورو، نديرو شوية هنا شوية، كثرت خياتي خاطش انايا كي خدمت هاد المرة مداري ما تخدمه وتمد لي نشرب. هاد المرة كي خدمتو قالت لي بلي كثرتي الحليب، مع في كاس حليب ديروا مغرف تاع جنجلان ومغرف تاع حبه حلاوة ومغرف تاع الحرف. عوضي اذا درتو 2 كيسان باينة بلي راح تضاعفوا المكونات. هذه هي خياتي. تخلوه بعد ما الحليب يرفد ديك الغليه، الحليب برك تاع 2005، ما تروحيش تعيي روحك كامل. كي يرفد هذيك الغليه تروحوا تحكموا كاس، ديروا مغرف تاع سكر ولا ديروا العسل، من افضل خياتي العسل. تبغي تصفية كيما درت انا، تبغي تشربيه به بهذاك الحبوب نتاعه، من الاحسن تشربيه به بالحبوب نتاعه. كيما هنايا اختي تشربه به بالحبوب، على بها بغيت نصور لكم انا كيفاه نشربه وهما كيفاه يشربوه. جربوا الوصفة وادعوا لي بالخير.